السلام عليكم ورحمة الله. طبعا هذه هونداي 2015 14. الرجال جاء عنده تفتفة معروفة في الانترا. معروفة في الانترا، ودائما التفتفة دي مشاكلها معروفة، كويلات وكذا. بس المشكلة وين؟ المشكلة انه يا اخوان في اصلي سوق، اصلي مقلد. تمام؟ انت كيف تفرق بين الاصلي السوق والاصلي حق الوكالة؟ نعطيكم معلومة بالمجان في الكويلات. طبعا الرجال طلبت منه من الوعلان، قطع من الوعلان، هذا الكويل من الوعلان. تمام؟ مشغول شوية. تمام. عندك هنا، عندك البنات هذه، وين اصل المقلد هذا؟ مسك لي اياهم يا استاذ مطيع. شوف البنات كيف في اختلاف من البنات تصيدها واضحه، ميله شويه. هذا الاصلي. ايوه هذا الاصل اللي على اليسار، هذا المقلد. هذا المقلد. ف وثاني حاجة الاصلي يجي عليه هنا ختم الرقم، شايفه؟ هناك ما في، هذا ما في، مع انه عليه الشعار حق هونداي. ايوه. شعار هونداي. وثاني حاجة الاصلي القديم، هذا مقلد. شوف هذا اصلي قديم طبعا. هذا اصلي قديم. هذا كمان برضو عليه، شوف عليه الرقم هنا. هنا عليه رقمه. ثاني في شوف اصلي كيف. ثاني في واحد في اصلي الثاني. حق كوريا. هذا اصلي مقلد. هذا اصلي مقلد ما عليه رقم. ما عليه رقم هنا وما عليه. حتى البنه لو هنا ممكن الرقم يتقلد اصلا. ايوه بس هنا البنه فرق. شوفوا النحته واضحه. ايوه. وهذا ترى يضرب الكمبيوتر صح يا؟ ايوه برضه بالبواجي. البواجي عندنا البواجي يا طويل العمر، هذول ينباعوا بالاصلي بالسوق. اصلي سوق. هذا اصلي سوق. ايش صار فيه؟ شايفين يا سلام. كيف تفرق يا طويل العمر؟ يجيك عليه ختم ميد ان كوريا، ويجيك هنا الكتابة. شوف الشعار، الكتابة ينزل بالكتابة. واحد متين ما في، واحد متين واحد متين. يا سلام عليك. وهذا يضرب الكمبيوتر صح؟ طبعا هذا الكويل تقريبا بين الخمسة و10 ملي 10 امبير يسحب كهرباء على الشغل، والاي سي جوت منه على نفس الموضوع. بس هذا ما تدري كم امبير يسحب، 12 13. ايوه. او احيانا البوجي هذه فيها مقاومة داخلية في الاوم عشان ترمي الشرارة لهنا. برضه بس كان صار فيها اختلاف، يحمل على الكمبيوتر ويضرب الكمبيوتر. ومغيرها من شهر. الله يعوض.